السلام عليكم مشاهدينا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة أنتم ووليداتكم وعائلتكم. اليوم إن شاء الله غادي نتكلم على واحد الموضوع بزاف الناس تيهضروا عليه ولكن ما كيشرحوش، كيقولوا الناس، ولكن الناس بزاف كتمشي ليهم بالهم في واحد المنهج واحد آخر. المهم تيقول لك صاحب اللي حسن منك، ايه بصح نصاحبو اللي حسن منا، واش حسن منا هذا اللي نصاحبوه؟ الا كان عنده اخلاق، عنده شي دين، يكون زعما انسان دياني ناخذوه قدوة هو باش نحامروه في الدين ديالنا، مثابر ما كاين في الناس. ولا حنايا نصاحبوا الناس اللي عندهم الفلوس، هذوك اللي عندهم الفلوس بيعطيو لينا منهم، بيفرقوا معنا حنايا الفلوس ديالهم. اولا اللي عنده شي دار زينة مقاده مصابه مفرشه تلقاه تيديروا ليه بحال الماء القليل، واش هذيك الدار بيعطيها لكم ولا بيعطيكم داكشي اللي فيها؟ لا. اما الفقير مسكين ما بقى بغيت تصاحب مع حد. واش تتخافوه هذاك الفقير؟ كتخافوه يشد الفقير ويعطيه لكم نتوما؟ راه الفقير هو الفقير ديال الاخلاق، فقر ديال الاخلاق وديال المبادئ، ماشي الفقر ديال الفلوس ما عندكش، ولا هذوك غير فلوس تيمشيو تيجيو، وسبحان اللي ما يسهى ولا ينام، يبيتها فشان ويصبحها فشان. ومزيان الانسان يعرف، مزيان الانسان يعرف بين الناس قبل ما يكون عنده، وملي يكون عنده خصو ينتبه. ملي كتكوني عندك كيديروا عليك الناس بحال الجراد، لالا فلانه، لالا سيدي فلان، فلان فلان، سي فلان، دز من هنا حط من هنا، ولا لالا فلانه حط من هنا. نهار كتولي الفقيرة ما باقيش تيقولك حتى السلام عليكم. راه مزيان الانسان يكون غني ويولي فقير، ولا يكون فقير ويولي غني، باش يعرف الناس اشنو كيسوى عندهم. الناس ما بقاش كيشوفوا القلب شنو فيه، ما بقاش كيشوفوا الاخلاق ديالك كي دايرة، ولا السلوك، ولا بنادم والله غادي هي بالتنافيق، غادي هي مع الكذابين، وغادي هي مع الناس اللي عندهم المادة، والناس هذاك اللي عنده المادة ما غادي يفرق معاك، ما غادي يعطيك. كما قلت لكم بنادم ولا غادي بالتنافيق والكذوب. سبحان الله العظيم، داك اللي تيكون كذاب ومنافق ومسموم تيكون عنده سبحان الله العظيم الزهر، وداك اللي تيكون مسكين good تيقول لك خرج. الا كان الانسان good يخرج في الحيط، غير خليه يخرج في الحيط، غير ما يخرج في جهنم. اما لا خرج في الحيط راه غادي يتقصح ويرجع اللور وغادي يفراني. ايوا الانسان ما خاصوش يكون هكاك، خاص الانسان يراجعوا نفسهم ويعرفوا شنو كيديروا، وبركة على الانسان من التنافيق وبركة. انا ما كنعممش، راه ما كنعممش، كاينين الناس اللي مزيان الله يعمرها دار، كاينين الناس اللي قارين وواعيين وواصلين ومتواضعين، بزاف الناس كنعرفهم من الله يعمر ليهم الدار. حنا ما كنعمموش على زعما لكن هادشي اللي ولا دابا، اللي قالك تتلبس الكسوة تسوى، ايوا لبستي درباله راه بقيتي تما. خص الانسان ما يشوفش بحال هكا، خص بنادم يشوف التصرف ديالك، يعاشرك، يعرف شنو في قلبك. ايوا هادشي اللي ولا دروكا راه حقول هادشي ما يولي حقول الزنزال ما يضرب، وحقول الناس ولاو بيطيروا بيفرفروا، ما بقاو كاع يتواضعوا، ما بقاو عرفوا الله واش كاين، ما باقي يعرفوا الناس شنو، واش هذيك عائلتهم. الناس ما بقاتش المعاملة بالمثل، هذه المعاملة بالمثل ما بقاتش. الناس تتعامليهم مزيان كيعاملوك خايب، كتعامليهم خايب كيعاملوك مزيان. ما فهمتش والله الا الناس تقلبوا، حق الله العظيم ان الناس تقلبوا، الناس ما جاهم الجهل، والله الا جاهم الجهل. كما قلت لكم مشاهدينا، انا ما كنقولش الانسان ما يلبس، يلبس الانسان يلبس. الرسول عليه الصلاة والسلام كان تيوصينا على الطهارة، وصينا على النقاء، وصينا على اللبس، وصينا على المهم نسعاو في الأرض باش يكون عندنا الفلوس. الإنسان ما خصوش يبقى ثاني غير ناعس ولا غير قاعد ويقول أنا راني مزيان يبغوني الناس. الإنسان تيدير الأهداف ديالو، يدير المستقبل ديالو، وما كيهموش الإنسان. أنا ما كيهمكش واش هو بغاك واش انتي، ما كيهمنيش شي حد يبغيني ولا ما يبغيني. اللي بغاني يبغيني واللي ما بغاني كاع يبغاني، اللي ما بغاني ما عطانيش واللي بغاني ما عطاني. كي تتشوفي الانسان فاش ولا الانسان جاحد ولا بنادم ما شاء الله وصافي. الانسان ما يكونش هكا، ما كناش حنا هكا بكري. الانسان كان تيتعاطف مع بعضياتو، جي عندي نجي عندك، نفرح بك فرحي بيا، ما كانت نافيق الجار رد البال لجارو، ما كانش الكذوب، ما كانتش الا كانوا الناس داروا غير معروف كاع ما تينوضوا يجمعوا دوك المواعن حتى تجي الشتا. دروكا الانسان كيدير المعروف ما باقا تجي ليه شتا لا والو. علاش؟ حيت الانسان قلبو عمر بالسم والحقد. حيدوا منكم السم وحيدوا منكم الحقد. الموت راه تدور والموت راه كتخطف الناس. علاش انا بغيت نبدا نتسمع هذا ونحسد هذا ونمشيو عند هذا اللي عنده الفلوس ندير ليه القيمه، داك اللي ما عندوش الفلوس كاع ما نديهاش فيه. كاين اللي عنده الفلوس كاين اللي ما عنده الفلوس. حتى واحد ما غادي يعطيك لا الفقر ديالو ولا الانسان ما غادي يعطيك الفلوس ديالو. حتى تبقى غير اخلاق، اخلاق مشات، هاد الاخلاق مشات وتبخرت في السماء ما بقاتش.